بعد ما تشتغل عن قودك وضقناه. صرت مر على روحك وصرت حالي. قلت لك بالبداية رحت وظليت، روح براحتك سويت اللي ببالي.